الحياة يلوح مع القرآن حين أعيش عبير الوجد منه يفوح، عبير الوجد منه يفوح. حياة القلب في القرآن سعادتنا مدى الأزمان، وفيه الخير للإنسان ويطوي عثرة المجروح، ويطوي عثرة المجروح. من الآيات والتفسير ويسقي العقل والتفكير، يواكب واقع التغيير، يشيد بالوئام صروح، يشيد بالوئام صروح، يشيد بالوئام صروح. صباه يطوف بين الروح سناه على الحياة يلوح مع القرآن حين أعيش عبير الوجد منه يفوح، عبير الوجد منه يفوح. مضامين الهدى للناس عظيم بيان